حياكم الله مشاهدينا الاعزاء في كل مكان في المواجهه الاولى من تصفيات النخبه في هولندا المتاهلين. نرحب فيهم، نوروا ديرتهم يعني، بس صدق فرق الاجواء يعني. انا بس اروح حق الحكام استاذنكم. محمد اليوم انت يعني تيجي من فرانكفورت، ناس جايين من فرانكفورت وناس جايين من باريس، شوف الاختلاف الكبير. تطلع توصل 6 ساعات صدمه يعني. هذه الحياة سبحان الله، لازم تجرب كل معاناتها يعني. نعم صح. فمعاناة الحضور هذيك تتمنى تحسون فيها شوية يعني. واللي يسمع واللي يفوز فيكم راح يرجع بموعد التصوير اللي جاي شهر 6. والواحد يفوز وما علينا من الحراره. بحاول تخسر نفسك، انا من الحين اقول لك عبد العزيز الكوت. لا ان شاء الله لما ان شاء الله تيون شهر 6 وشهر 7 في مفاجات اكثر تنتظركم بالكويت. للعلم بهذا الجوله وتروح البحر ما جات معطرين، الناس قاعده نايمه ثاني يعني ما ادري شلون، بس الحمد لله. خلونا نرحب بضيوفنا ومشاركينا النخبه في المتاهلين في هولندا، ونبدا على اليمين كالعاده. عبد الرحمن الحلو، يا حلو انت يا مر يا حلو يا زين. الله يسلمك. نور ديرتك. والله يسلمك. ان شاء الله انك تكون متاقلم على الجو، لكن انا ودي تحكي لي قصه ان انت اكتشفت قبل دقائق من الهواء ان عندك قناه في اليوتيوب. صحيح صحيح. كلم الناس عنها. كلم قناه، انا اسمي عبد الرحمن الحلو، عم بختص قلبيه بالمانيا. يعني بحب بشكل مستمر اني اقدم شروحات باللغه العربيه للمواد الطبيه المختلفه. يعني الشروحات الطبيه باللغه العربيه كثير فقيره بالمواقع التواصل الاجتماعي وباليوتيوب وبالمكتبه الطبيه العربيه بشكل كثير كبير، بسبب انه اغلب الدول العربيه بتدرس الطب الانجليزي. نعم. فبحب انا اقدم شروحات باللغه العربيه. اسمح لنا نحط رابط قناتك تحت الوصف، بتشرف. بس بشرط ما حد يشترك الا اذا فزت. تقبل التحدي؟ بقبل، بس اشتركوا على الحالتين. بعد نروح جاهز ان شاء الله ان شاء الله. محمد عزمي اهلا وسهلا، نورت ديرتك. انت المرشح الاول في تصفيات هولندا، هذه الامانه، كيف متعامل مع هذه الضغط؟ هل يكون سلبي ولا ايجابي؟ وبصراحه يعني الضغط ممكن يكون ايجابي وسلبي، بس الكل محضر بهاي المسابقه يعني، وان شاء الله خير. نشكركم على حسن الاستضافه. بالعكس واجبنا هذا، انتم اللي سامحونا على اذا كان فيك صوت. لا والله ما قصرت صلح. يعني مو غريب عن اهل الكويت هلا. الله يحفظك. والله يا اخي لهجته تكفى، شوفوا لي حل، ما اتحمل. احب لهجته والله يا جماعه. المهم خلونا ندخل في الفقره الاولى، فقره قبل لا اقولها اذا حابين تبللون ريجكم بسم الله يمديكم، ترى ما ادري اذا موجود في فرانكفورت ولا لا. لا ما في. ما ادري او على الاقل حصرا بالكويت. حصل بالكويت موجود في كل مكان، واذا تبون بحن عليهم راح يفتحوا لك فرانكفورت، لا تحاتي. ندخل فقره ماذا تعرف. والسؤال الأول، اذكر لاعبين سجلوا أهداف، على الأقل هدف واحد في كأس العالم عام 2002. كاس العالم 2002. تفضل من غير تكرار. رونالدو. بس حدد الرونالدو. رونالدو ظاهره برازيل. ريفالدو. رونالدينيو. حكان شكور. رح ناخذ كلوزا. بلك. ثلاثة. ديلي بيرو. البيرو. كريستيان فييري. اليو سيسي حاب اقول لا. اليو سيسي تبع من أي تبع منتخب؟ السنغال. لا ما اتوقع. إذن سترايك 1 عبد الرحمن. بابا ديوب. بابا ديوب هو اللي سجل من السنغال. سجل من السنغال. طيب بيكهام. مايكل اوين. راؤول. مورينتس. ديفيد فيا. ما لعب. سترايك 2 الحسن. تركي. صاحب الهدف الذهبي. حسن شاش قصدك؟ لا الحسان. الإحسان صحيح. 3. بيرهوف. ما شارك في كاس العالم. موجود؟ صدق موجود؟ بيروف موجود. بارك جي سونغ. بارك جي سونغ تبع اليونايتد ها؟ لا صح. كوريا اليونايتد. طيب خلينا نجرب كاكا. ما لعب ولا مباراة، هو موجود كان في الدكة فقط. إذن سترايك 3 عبد الرحمن، ومحمد عزمي ياخذ نقطتين. صفقة كبيرة لهامي الأجوبة من محمد. عند محمد، اذكر مدرب من كل جنسية، مدرب واحد من كل جنسية بالعالم. بيبي جوارديولا اسبانيا. طيب مورينيو برتغال. فليك المانيا. فليك المانيا. ماتشيلو ليبي ايطاليا. سكالوني الارجنتين. سكالوني ارجنتين. سكولاري البرازيل. ديشامب فرنسا. طيب تباريزي اوروغواي. انجي استراليا. انتي بستقولوا استراليا صحيح. فجر ابراهيم سوريا. عبد الله بزمع الاردن. طيب حسن شحاته مصر. ركراكي المغرب. رابح سعدان جزائر. اوكي. 3 2 1 سترايك 1. سترايك 1. طيب 3 2 1. انجلترا بوتور. فان جال هولندا.
طيب اسكتلندا السير أليكس فيرغسون. المجر بوشكاش. أدي هوتار النمسا. الجوهري السعوديه. دقيقة. أنا تذكرت ورجعت نسيت. 3 2 1 أتذكر. سترايك 1. برادلي امريكا. نبيل معلول تونس. صحيح. سونج الكاميرون. اليوس ياسي السنغال، هذا اللي ذكرته نسيته. اليوس السنغال. اوكي. في واحد هنا. 3 2 باراغواي شيلافيرت. حارس صح تقصد؟ الحارس شيلافيرت ما في شيء. استأكد احتياط. إذا سترايك 2 محمد. طيب خافير أجير المكسيك. راضي شنيشل العراق. برونو ميتسو قطر جناس. الامارات هو. سترايك 2 طيب. يا عبد الرحمن. باص. باص. فاتح ترين تركيا. صحيح. بعد ترين تركيا. اوكي. 3 صربيا ميليتونوفيتش. باس. اوكي. 3 2 روسيا. 1 سترايك 3 نقطة تروح ليه عبد الرحمن. بشق الأنفس. بشق الأنفس. تعبكم السؤال ها؟ صعب الاستحضار. ذكرت بلد عن حاط الكرة الأرضية ببالي عم شوف البلدان. إذا السؤال الأخير فقرة ماذا تعرف؟ اذكر حراس مرمى أساسيين في نهائي دوري أبطال أوروبا منذ عام 2024 حتى 2000 بالترتيب. أساسيين. نعم تنازليا، يعني تذكر نهائي 2024 منو الحارس الأول تروح حق الحارس الثاني، تنزلون تحت ليل 2000. نبدأ عند عبد الرحمن. كورتوا. قول السنة. كورتوا مدريد 2024. كورتوا مدريد 2024. أيوه. بوركي دورتموند السنة. 2024. نعم. بوركي دورتموند 2000. ويت سترايك آسف سترايك 1 محمد. كوبيل دورتموند كوبل دورتموند 2024. 24. أيوه. ربطت هنا. هو صعب. اوكي. دورسون السيتي 2023. طيب اونانا انتر 2023. اي لازم عشان المشاهد ما شاء الله. اونانا 2023. بصير نعيد عادي تعيد عادي. 22 كورتوا ريال مدريد. 22 كورتوا لاعب اليسون ليفربول. مندي تشيلسي 21. طيب إيدرسون مانشستر سيتي 21. 22 مانويل نوير بايرن ميونخ. مين كان حارس باريس سان جيرمان؟ 3 2 تراب. سترايك 1 عبد الرحمن. كيلور نافاس باريس سان جيرمان 2020. 2020 كيلور نافاس. 16 بايرن ميونخ. 16 كورتوا. سترايك 2 عبد الرحمن. 19 اليسون ليفربول. صحيح. اليسون ليفربول. لوريس توتنهام 2019. 19. اوكي. 18 كورتوا ريال مدريد. 2018 كورتوا. ويت سترايك 2 محمد 2018. 2018 باس. 2018 كيلور نافاس ريال مدريد. كارث نافاس ريال مدريد. 2018 ريال مدريد لعب على ليفربول اليسون. سترايك 3 يا عبد الرحمن وياخذ كارث صحت النقطة من ايده. محمد عزبي وتصير 3-1 إذا وقفتوا عند 2018. ها المهم خلصنا فقرة ماذا تعرف. ندخل فقرة المزاد. فاموس اكيد متشوقين لرؤية قمصانهم. اكيد. خلينا نشوف. مايوركا ايتو. معقول؟ والله اعتقد جاتوزو. توز وين زين سامدوريا هي. لا افتح سيون. خلينا نشوف. مايوركا ساموليتو. مايوركا لعبوا بشامبيونز ليج مع ايتو. خلينا نشوف. واو والله جميل جدا. والله العسى يعني رينجرز. على وشك ان اجزم ان ايتو ما عنده تيشيرت مايوركا دوري الابطال. فعلا حلوه كثير هي. فعلا حلوه جدا. اشوف العكس. رينجرز جاتوزو. تلعب رينجرز حطه بتعويض. يتو. واو شكرا يا فاموس. شوفوا شكراً مثل فاموس. التيشيرتات اللي ما راح تلقون نفسها بالعالم الا عند فاموس. موقعهم تحت في صندوق الوصف. السؤال الاول. كم اسم لاعب تدرب تحت قيادة المدرب ديل بوسكي؟ تقدر تذكر في 30 ثانية. نادي منتخب. مفتوح. طيب تفضل. 5 6 7 8 10 11 12 13 20 21 22 23 24 25 26
روح 26 يروح محمد عزمي. سلمان الوقت، محمد الوقت. 3 2 1 تفضل. كاسياس، فالديز، رينا، اربيلوا، راموس، كابديفيا، بويول بيكيه، مارتشينا، سينا، ألونسو، تشافي، انيستا، كازورلا، ماتا، توريس، لورنتي، فيا، رونالدو، زيدان، فيجو، سولاري، ماكيليلي، ريدوندو، بانوتشي، هييرو، بافون، سيزار، كانيزاريس، روبرتو كارلوس، راؤول برافو، كرانكا. بس كافي صفقة كبيرة لمحمد عزمي وياخذ النقطتين. على فكرة عديت ال30 اكثر. عدى ال30 يصير 5-1. السؤال اللي بعده، كم اسم لاعب معتزل فقط سبق واللعب في نادي أرسنال؟ تقدر تذكر في 30 ثانية. 5 معتزل مع أرسنال. 6 7 15 16 17 18 20 21 22. 23. تفضل. يلا 23 إذا لعبد الرحمن الحلو. 3 2 1 تفضل. سيمان تشيك، المونيا، توني ادامز، لاورن، كامبيل، توري، اشلي كول، بيريز، ليونبرغ، فييرا، فابريغاس، والكوت، بيركامب، هنري، روبرت بيريز، سانوغو، كليشي، سانيا، انيلكا، كليشي، سانيا، انيلكا. انتهى الوقت وتروح النقطة ما اشتاق. لمحمد تجبر. عزمي. 20 بالضبط تروح حق محمد عزمي. لازم تصير وايد سريع عبد اسرع، الرحمن. لازم اسرع. فابريغاس، لا تقولها فابريغاس. سريع. سريعة. يلا معلش. السؤال صعب. 6-1. السؤال اللي بعده يقول كم اسم مهاجم افريقي بكل مراكزه حالي او معتزل تقدر تذكر في 30 ثانية. محمد. 5 6 7 8 9 10 15 16 17 18 20. 21. افريقي في كل مراكزه. مهاجم اسرع. 3 روح. 21 عبد الرحمن بسرعة. يلا 3 2 1 تفضل. زيزو، شيكابالا، محمود خطيب، محمد شريف، أفشي، عمرو زكي، محمد زيدان، أبو تريكة، محمد زيدان، عماد متعب، ميدو، دروغبا، إيتو، حاجي ضيوف، صلاح، مرموش، ماني، صلاح، مرموش، ماني، سيمون، تاريبو ويست، سيمون، مصطفى محمد، انتهى الوقت قد إيه؟ وفي نقطة 19. حرام وتروح عليك. النقطة حرام. لمحمد عزمي. ويست نزلت نسيت يا رجل. دفاع. السؤال اللي بعده يقول كم اسم لاعب زامل غونزالو هيغوايين في النادي او المنتخب؟ تقدر تذكر في 30 ثانية. ريال مدريد، نابولي، يوفي، وين لعب بعد؟ اخشي انتر ميامي. 10 20 21 23 24 25 26 30 31. 32. 32 لمحمد عزمي يروح. 3 2 1 تفضل. كاسياس، دوديك، دييغو لوبيز، كارفخال، اربيلوا، راموس، بيبي، البيول، فاران، كونتراو، مارسيلو، ألونسو، خضيرة، مودريتش، كاكا، اوزيل، دي ماريا، بنزيما، رونالدو، كاليخون، ميسي، دي ماريا، اوتاميندي، فازيو، زانيتي، كامبياسو، ماسكيرانو، تيفيس، اغويرو، روميرو، اندوخار، روخو، زباليتا. انتهى الوقت عند زبالتا بالضبط. 33 العد انا عندي، بس اعتقد في تكرار فخلونا نرجع الى الفار. نشوف القرار. اذا سترايك وتروح نقطة لعبد الرحمن الحلو.
احنا نعتقد انه بس دي ماريا التكرار، شو اللي صار محمد؟ لا ما مشيت علي. ايش؟ دي ماريا عندك تكرار قلتها مرتين، انت طبعا طلعت 32 وقلت 33 اسم. عندك دي ماريا تكرار، وكرفخال ما لعب معك. ليش كرفخال؟ كرفخال هيغوايين مشى صيف 2013، كرفخال جاء مباراة ريال بيتيس كانت صيف 2013 كان ماشي. فخال عرفت ليش غرفة البار موجودة الحين؟ إذا النقطة لعبد الرحمن الحلو يقلص فيها الفارق وتصير النتيجة 7-2. نروح حق السؤال اللي بعده، يقول كم اسم لاعب كولومبي سبق وأن لعب في الدوريات الخمسة الكبرى؟ تقدر تذكر في 30 ثانية. عبد الرحمن. 5 6 7 8 9 10 11 12 12. صار سوله بلف. 12 يلا 3 2 1 تفضل. سبينا زونجا زباتا ايبس ارميرو يرمينا سانشيز جوارين فالكاو جيمس رودريغيز فالديراما جاكسون مارتينيز كوادرادو ليرما لوكوي. خلاص صفقة كبيرة لمحمد عزمي. برافو برافو. كم اسم مدرب لاتيني عبر التاريخ تقدر تذكر في 30 ثانية؟ لاتيني أمريكا الجنوبية. محمد. 5 6 7 8 10 11 12 13 15 16 روح. 16 لعبد الرحمن الحلو. 3 2 1 تفضل. بيلسا بيكرمان مارادونا سكولاري دونجا كاماتشو سولاري تاباريز سيميوني بوشيتينو سكالوني. انتهى الوقت 11 بالضبط. انا والله بتروح. بعد ما بلشت تذكر بارادونا حكيت لعيب سابقين. اي نقطة واحدة فاتتني. لمحمد جابريال عزمي. ميليتو ديجو ميليتو. تكتيكك اللي يجي في بالك تقوله، لازم ترتب. هي بدك تجمعهم تجميع هذول. يلا لازم ترتب. يلا معلش خلصنا فقرة المزاد، ندخل الحين فقرة الجرس. إذا ندخل فقرة الجرس. زر المسافر موجود عندكم مرة واحدة لكل لاعب قبل السؤال. السؤال الأول يقول بعد تيري هنري من هو أكثر فرنسي تسجيلا للأهداف في الدوري؟ بعد ترى اكثر فرنسي تسجيل اهداف في الدوري الانجليزي 5 4 جيرو. خطأ. في الدوري الإنجليزي انيلكا. أنيلكا صح، وياخذ محمد عزمي النقطة الأولى في فقرة الجرس. السؤال اللي بعده، من هو المنتخب الذي أخرج المنتخب السنغالي؟ المنتخب السنغالي. 5 4 تركيا. الله بال أكبر 2002 الله أكبر. نقطة لمحمد عزمي. السؤال اللي بعده، ما هو أكثر نادي سجل عليه سيرجيو راموس؟ 5 اتلتيكو مدريد. خطأ. اشبيليا. اشبيليا صح، 7 أهداف. نقطة لعبد الرحمن الحلو. السؤال اللي بعده يقول ما هو النادي الذي كان فيه لاعبا ومدربا بنفس الوقت؟ اللاعب كومباني. 5 كان لاعب ومدرب. 4 3 اندرلخت. اندرلخت صح، وياخذها محمد عزمي. السؤال اللي بعده يقول على عبد الرحمن الحلو بروحه، على اي نادي سجل ديفيد فيا اول هدف رسمي له مع اتلتيكو مدريد؟ حظك. 5 صعبة. 4 3 بلباو. خطأ. برشلونة. برشلونة والله بتقول صح، بتقول وياخذ برشلونة. النقطة محمد برشلونة. عزمي. كانت السوبر الاسباني. إيه. نعم. السؤال اللي بعده يقول حق محمد بروحه، من هو المنتخب الوحيد الذي سجل عليه ميسي في كوبا 2024؟ 5 4 3 امريكا. خطأ. اكوادور. خطأ.
نعم فاول معروف. فاول اللي بكوبا امريكا طلع معروف أمريكا، ترى. مين؟ كندا. كندا. السؤال اللي بعده يقول من هو المنتخب الذي تأهل إلى كأس العالم 2018 على حساب المنتخب الإيطالي؟ محمد. حساب المنتخب 5 4 سويسرا. خطأ. بعرفها. 5 4 سويد. سويد صح. عبد الرحمن بعرفها. خلاص. السؤال اللي بعده من هو أكثر مدرب واجه كارلو أنشيلوتي بالفترتين مع 5 4 دييغو سيميوني. دييغو سيميوني صح وياخذ النقطة. حلوة. 28 مباراة لعب دييغو سيميوني أمام كارلو كل أنشيلوتي. الدوريات سيميوني بيفوز. نعم. ابطال. طال ياخذها أنشيلوتي. السؤال اللي بعده يقول من هو أكثر مدرب تدرب تحت قيادة اللاعب؟ اكثر مدرب تدرب تحت قياده اللاعب. لا اسمع، من هو أكثر مدرب؟ يعني الجواب مدرب لازم يكون. تمام. من هو أكثر مدرب تدرب تحت قيادته اللاعب فرانشيسكو؟ فرانشيسكو توتي. 5 4 3 باليتي. سباليتي صح. برافو يا محمد. والسؤال اللي بعده من هو آخر منتخب سجل عليه في كأس العالم اللاعب كريستيانو ما راضي رونالدو. تسبق انت. بحاول ما 4 3 غانا. غانا صح وياخذ النقطة محمد عزمي. السؤال اللي بعده في نهائي يورو 2020 من اللاعب الذي صنع هدف 20 4 3 2 هندرسون. خطأ. من اللاعب الذي صنع هدف انجلترا؟ نهائي 2020 مين صنع هدف انجلترا؟ 5 لوك شو. خطأ. تريبير. تريبير صح. يلغى السؤال. ظهير. آخر سؤال في فقرة الجرس من هم آخر فريقين من نفس الدولة تواجهوا في نصف نهائي دوري دوري ابطال. 5 4 3 ريال مدريد اتلتيكو. خطأ. تواجهوا بنصف نهائي دوري ابطال اوروبا اخر فريقين من نفس الدوله. نعم. 5 4 3 1 يلغى هذا السؤال. ديربي لا ميلان. إنتر. صح. الله عيب. إذا خلصت فقرة الجرس. ندخل بفقرة جدا بحاجتها عبد الرحمن، فقرة سين جيم. إذا ندخل فقرة سين جيم زر الحفرة مرة واحدة قبل السؤال. جاهزين؟ جاهزين. أحد يضغط؟ خلينا نشوف يلا. لا السؤال الأول من هو أكثر مدافع سجل هاتريك؟ اكثر مدافع سجل رونالد كومان. خطأ. وهداف اكثر مدافع سجل 5 هاتريك 4 3 2 فرناندو هيرو. وفرناندو هيرو صح. صحيح. انا واو. هاي كومان انا كنت اقول صحيح. 4 هاتريك سجلها هيرو ونقطتين لمحمد عزمي. إذا السؤال الثاني أحد بيضغط. من هو الهداف التاريخي لبايرن ميونخ في تاريخ مواجهاته أمام ريال مدريد؟ هداف تاريخ بايرن ميونخ قدام ريال مدريد. 5 4 3 2 1 روي ماكاي. خطأ. من ضحكي. 5 4 3 رومينيجي. خطأ. جوفاني ألبر جوفاني ألبر. البرازيلي. البر. إيه. الله. السؤال اللي بعده خلينا نجرب حظنا. نجرب حظنا. لي حفرة لازم نقول حفرة. حفرة. عبد الرحمن بروحه. يونيبول دوموس هو ملعب أي نادي في إيطاليا؟ يونوبل دوبوس. دوموس. يونيبول دوموس. مونزا. خطأ. يونيبول دوموز. 5 4 سينا. خطأ. كالياري. كالياري. طيب إذا السؤال حفرة لمحمد بروحه. أمام أي منتخب سجل خافير زريتي هدف الوحيد في كأس العالم؟ انجلترا. انجلترا صح وياخذ الحفرة وياخذها. زيده نقطتين وننقص من عبد الرحمن فاول. نقطتين. صحيح برافو عليك. السؤال الأخير في سنجيم يقول في آخر مباراة للسير أليكس فيرغسون مع مانشستر يونايتد من كان حارس اليونايتد الأساسي فيها؟ اخر مباراة توم هيتون. خطأ. 5 4 3 كوجاك. خطأ. أندرس ليندغارد. محمد عزمي صفقة كبيرة. عليكم.
عبد الرحمن الحلو راح اخليهم يشتركوا في قناتكم. ايه بس اشتركوا يا جماعه، اشتركوا خلونا على الوعد. هارد لك يا محمد، وشرفتنا ونورتنا. الله يسلمك، والله. شرف لي والله. ان شاء الله الف مبروك، وان شاء الله الاداء بيصل بعيد بالبطوله. ان شاء الله. كان لي شرف المشاركه، استمتعت كثير شرف بالحلقه. كله لنا والله الله العظيم، يسلمك. نورتنا. الله يسلمك. جميل انت يا عبد الله الرحمن، يسلمك. والوعد هناك في سوريا ان شاء ان الله. شاء الله ان شاء على الله وعدك بانتظارك ان باذن شاء الله الله. باذن الله. محمد عزمي ولا شيء هارد لك يا عبد، يعني جيم جميل، بس ان شاء الله السنه الجايه تشارك شاء الله. بسوريا ان شاء الله، لما يصوروا بسوريا. ان شاء الله. الحمد لله، وان شاء الله قادم افضل. خليك جاهز حق النهايات يا محمد، لان انت تملك مقومات مرعبه للامانه، بتكون من اشد المنافسين في النهايات بكل تاكيد ان شاء الله. شكرا لمحمد سيل، شكرا لعبد العزيز الكوت، شكرا لمتابعتكم اعزائي متابعي ومحبي برنامج تحدي ال30. نشوفكم ان شاء الله في الحلقه الثانيه من تصفيات هولندا. في امان الله.